غيبي وجهك عني. مو تموتي، وجهي طالعي برا الكاميرا. كلي. كلي كل وجهك ما بدي اشوفه. طالعي. لا كل تعالي هون، تعالي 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 هون، انزلي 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 من هون، روحي. شو شو؟ نوضي نوضي من وجهي، نوضي. والله غير نوض. إذا روحي نوضي وغيري البوزة بتاعتك، يلا. اقسم بالله ما اطلع معك لحتى اشوفك مثل لابسه كيس خيش، يلا. دقيقة دقيقة دقيقة. بتلبسي كيس وبتجي. والله رح سكر الكاميرا إذا بدك اعمل لك الروج لعنة. شو؟ خلاص. نوضي. انتهت. ترفعي صوتك؟ يا ريت انقطع لساني ولا رفعت صوتي عليك. يبعث لي حمى ارفعي صوتك. يبعث لي حمى. ترفعي صوتك وليه؟ يبعث لي حمى. معي يا بنت الحلال. انت ما عاد تلزميني بنوب. شلون؟ وتضبي اغراضك وبتروحي بتنقبري قبر على بيت اهلك. ابن عمي. شو؟ لا. خلاص فات الاوان. فات الاوان؟ متأكد؟ ما فارقة معك؟ ما فارقة معي. رح اجيب شباب. على اساس يا ابن عمي وقعت لي حمى. شو هاي؟ شو بهاي؟ عاملة كم السمكة. رح اجيب شباب. شو؟ رح اجيب شباب. إذا أنت إيناس بنت ما بعرف مين جيبي. وأنا بهجتي وحنيني وسنيني. على رصة جدودي. Je sais entre amis ولا entre je sais pas quoi. ما نحكوش في روحي. وكو جات عليا كوراني رحت تلاقيت. بتعرفي الطريقة اللي بعاملك فيها، لا هجومية، لا بسب، لا بعيط، يعني لو معصب بغيب. فأنت حاولتي تاخذي طريقة اللي زادت المشكلة، وإنما هي التجاهل. يعني أنت تجاهلتي القصة. okay بيلوموني الناس ليش غايب؟ ليش مزعوج؟ يعني التعليقات على فكرة مو بس إنه ضدي أو معي أو لا، في تعليقات مسخرة، هاي التعليقات اللي بتوجع. بتعرفي إنه في ناس صارت تنزل فيديوهات إنه الحمد لله إنه حالتي أهون من حالة اللي طرق 9 ساعات مشوار وحبيبته طرقته block. يعني تخيلي تشوفي هيك فيديوهات، يعني صعبة، عرفتي؟ فبدي أقعد بيني وبين حالي أنا، شوف بيني وبين حالي الموضوع، ولا عملت لك block أنا ولا عملت لك unfollow، مع هيك ضليت هادي ومحافظ يعني محافظ على هدوئي وما عصبت. وانتي شو؟ لا ما راح ابعث له ولا راح ادي، انا راح انزل هلا من ال live وبس تسكري وتخلصي كل جولاتك وتلعبي وتنبسطي وما تزعلي، تمام؟ وما تزعلي، حكيني، ناطر منك رسالة. احكي انا؟ لا تحكي، لا انا بس فرجيتك انه انت لازم تحكي معي لتحلي المشكلة. بس ما عندي حق مشان احكي على فكرة. تفضلي. تعرف انه انت تعرف حالك لما تكون معصب على فكرة، والمرة اللي فاتت قلت لهم انه موزة لما يعصب ما يعرف يحكي. تمام، معقول عصب اسبوع؟ الواحد بيعصب بنفس اللحظة، بيعصب يوم يومين، بس معقول اسبوع؟ لساتني خايفة، انا اول شيء خجلانة من حالي مع انهم مو ذنبي، ثاني شيء خايفة من ردة فعله. يعني عذرني في هذا الشيء، وانت بتعرف اكثر شخص بتعرف ظروفي، لازم تتقبل بس شوي، حاول. انا ما عم اقول لك okay، انا عم حاول بس اجمع حالي مشان ابعث لك. ما خلصتي تجميع؟ خايفة من ردة فعلك على فكرة. خلص يعني معقول الواحد ضل معصب اسبوع؟ يعني okay، شو خجلتي من الفعل، okay، وخجلتي من الشغلة اللي عملتيها، okay، انا ما عم لومك اصلا وبعرف ظروفك، ما عم، بس انا ناطر منك تطيبي لي خاطري بكلمه، يعني تحكي معي تقولي لي يا موزو يا عيني يا كذا. يعني انا كلمتين بينضحك علي على فكرة، لما اكون معصب ولما اكون رايق ولما اكون باي كلمتين تستخدميهم معي فورا بيطيب خاطري. انتوا عارفيني لا حقود ولا لئيم. المهم عن جد انا راح احكي كلمة وامشي. شو؟ شو؟ بس لا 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 تحكي معي على الخاص بعدين، لا تصالحيني، ناطر. okay بس ليش لا تمشي؟ بدي امشي لاني ما عاد اتحمل جمالك، كثير طالعه حلوة وما بدي ارتخي. لك كذاب محصور رايح على التواليت. يا شو حتكتبي له؟ لك ايه؟ صربينا هيك، صربينا هيك كلمتين، بساعدك. شيء رح اعطيكم بس شيء، رح اعترف بشيء. خلينا نساعدك بخطين. لا ما تساعدني انت، انت رح تجيب العيد تصعبني please. لا اسمع، رح اصارحك بشيء من زمان عم بحس فيه بس لهلا متأكد. شو؟ شي ملموس؟ قلبها من ذهب ومن ألماس، أحلى صدفة كانت إيناس. ما يقدرون الناس يفرقونا نحنا، أحلى من الماضي راح تكون قصتنا. خلينا حبيبي نكمل بعضنا، موزو وإيناس العالم حبونا. لا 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 لا. إذا روح جيب شغلة بالله. شو بيجي live يروح يجيب شغلة؟ روح بدي احكي كلمة بس. ها. سكر عيونك كمان. زعلانة مني؟ شوي؟ ما عاش اللي زعلك، بحر والله بحر، وحتى لو انا لك هلا بنزل بشعل حالي بالهي اذا انت بترضي. لك الناس كلها عينك. لك انا ومسكر داناتي سمعت لها الكذبة. لك ما قوة الكذبة اخترقت ثقب الاوزون الموجود في طبل داني. لك كذاب، لك كذاب، لك رحنا على باريس يحرق باريس اذا ما شافك. ما استرجع يرفع صوته. هذا دي يحرق الدنيا. شوفي يا اخي نوض، ما له الصعبة، خليه نوض. ما بنوض حبيبي. ايه في عنده جملة شهيرة، بس لولا أوروبا. بس لو هوني في أوروبا. والله بس لولا اوروبا لا حرام والله. شو قصدك؟ شو قصدك؟ قانون. نورت. شو ال outfit؟ نار. انت شو ما تلبس بيلبق عليك. خلص يا اخي بخجل، بخجل لايناس. بيلبق عليكي. مين في هيبة اكثر، انا ولا هذا النمط؟ اكيد انت، اكيد. شوف التنسيق، شوف الطول، شوف الحلاوة، شوف بعده لهذا النمر، بعده انت احسن منه. لا، انت احسن منه خويي. قليلهم قليلهم ايناس للتواصل للتعارف على الخاص في الانستغرام. للتواصل تعارف بعتوا لي انا وانا بقول له. يقبرني هالوقفه، يقبرني هالاسد انا. شو ولا حلقة؟ بعد بعد عم شوف. لا لا يلا ما تطلعي والله ما عاد شوف خلقتك. اقبرني يلا روح من وجهي. ما بدي اكل شيبس ولا شيء، انا عم طيزي انت وهي. شو هاد جايب مرت البيت كلها؟ بلع فمك، ما رانيش نهضر معاك. تضرب بوزة. بس ليه؟ ما رانيش نهضر معاك. نازلي اصبعي. على عينيك. نازلي اصبعي كله. ايناس. نازلي اصبعي. نازلي. ما بدك نزلي انزلي. شوالا ال live تاعك وقيلا انا باش ننزل. احكي عربي. ما ننزلش، انا جزائرية، انا مسؤولة على اللي نهضر فيه، مش مسؤولة أكل. يعني الجزائر. انا مسؤولة عن الكلام اللي بحكيه، مو انت اذا فهمت او لا. okay؟ okay ديانا عيفينا من نحكي لها mute. شو هاي حركاتك يا تأمروا قلبي محراكم. يعني خليها. عمل هيك، عمل هيك، عمل هيك، عمل هيك، هيك، رجع هيك، رجع هيك، عمل هيك، يلا عمل هيك. شو عم تشوف؟ ما عم شوف شيء. هيك حياتي بدون هيك. رح اقول لكم اياها هلا بال live وعلنا قدامكم كلكم. انا البنت مستحيل اتخلى عنها، مستحيل اتخلى عنها. تمام؟ نتقاسموا الحلوة والمرة، ندبزوا نتصالحوا.